السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا الناس اللي مازال ما تعرفوش يقطعوا الطيارة بطريقة سهلة ومبسطة كيفاش تقطع الطيارة. اليوم اختاريت نقطعو بالعربية، غنقطع فهاد، قلت علاش لا ما نديرش فيديو ونشرح للناس اللي مثلا ما تعرفوش يقطعوا الطيارة حتى هما يوليو يقطعوا ال billet online. اول حاجة basique، انت تدخل جوجل دير Air Arabia، البلاصة اللي انت بغيت تقطع فيها ال site ديالهم، غيعطيك recherche. اول site غطلع لك Air Arabia، غتبرك عليه اولا غتكتب الفوق airarabia.com. المهم غتدخل ال site ديال العربية اللي هو هذا. اول حاجة كيعطيك البلاصة فين تغشيرشي منين التالين. انت كدير بحال دابا انا غندير كازابلانكا لفينيسيا، غنديرو depuis كازابلانكا vers فينيسيا Venise، وغنديرو une fois كتكتب كيعطيك كيف كتشوف flou، كيعطيك غير من الى، من بعد كيعطيك la date وكلشي. كدير aller simple الا كنتي باغي تقطع غير aller، كنتي باغي تاخذ aller-retour غدير aller-retour. المهم حنا في هذه الحالة غنديرو aller simple، départ هو 27 شهر 4 2023. المهم جا هذا الفيديو مسجل قبل. ال passage الناس اللي غيمشيو adulte واحد، الا عندك الدراري من عامين حتى 16 عام، اولا ال bambini الصغار les bébés من قل من عامين. وكيعطيك ال devise باش باغي تخلص، واش الاورو ولا الدرهم ولا شوف انت باش باغي تخلص. كدير rechercher كيعطيك ال résultat. ال résultat كتكون بحال هكذا ديما، هذه هي ال résultat. كاينه ال basique، value، extra. عندنا ال basique هي فيها غير 10 كيلو، وال extra فيها 10 كيلو و bagage 20 كيلو، وفيها ال repas ساندويش والماء، وفيها ال siège من الثامن الفوق، وفيها ال modification. Quindi عندنا جوج الاختيارات، la value وال extra. ال extra اللي هي زايدة على ال value غير ب25، 5 كيلو ديال الفرق، زائد انك تختار اي بلاصة في الطياره. دابا ولات زايدة حتى الماكله، كتكون مبدله واحد شوية على ال value، ماشي بزاف، حيت مؤخرا قطعت ال extra، ماشي بزاف الفرق. بالنسبة لل modification بحال بحال، الا بغيتي تموديفي السمية ولا الكنية ولا نمره ال passeport، ولا غلطتي في السمية ولا غلطتي في الكنية ولا غلطتي في نمره ال passeport، بغيتي تموديفي، عندك الحق قبل موعد الطيارة 8 السوايع. بالنسبة لل bagage، الا بغيتي تزيد، مثلا قطعتي value، من بعد عبرتي لقيتي عندك اكثر من 20 كيلو، كتبدا 5 كيلو الفوق. من 5 كيلو عندك 18 اورو، 10 كيلو 30 اورو، و20 كيلو ب55 اورو. هذا هو الفرق ديال ال bagage، يعني فيما بغيتي تزيد عوض 20 كتولي مثلا 40، كتخلص 55 اورو زايد على هاد 166. هي كتبقى احسن اختيار، احسن ما تمشي للمطار وتخلص الكيلو، تخلص عليه ب20 اورو. من بعد ملي كدير كتختار اينا واش value ولا extra، كيعطيك هاد المعلومات على ال facture ديالك منين جات هذيك 170 اورو. صافي، من بعد كندوزو للمعلومات. ملي غير كديرها غير المعلومات هكا la facture، من بعد غندوزو باش ندخلو المعلومات ديالنا لداك الشخص اللي غادي يسافر. كيعطينا فين ندخلو هذا الشخص، واش مدام، سيد ولا سيدة ولا آنسة. كندخلو la qualifica ديالو، وال nome السمية، cognome الكنية ديالو، nazionalità إينا جنسية، data nascita وال passeport. هنا ضروري تدخلوا ال passeport في ال Air Arabia، ضروري كيعطوك تدخل نمرة ال passeport. فاش كتبغي تقطع كتدخل نمرة ال passeport. مهم كتكونوا بالنسبة ليا انسان يرد بالو ملي يبغي يدخل les données، يعاود يحقق مزيان من السمية ويعاود يحقق مزيان من الكنية و surtout نمرة ال passeport. La data di nascita، la data كيعطيوك الاول العام وكيعطيك الشهر. اول حاجة كتختار العام وكتختار الشهر، ومن بعد كتسيليكسيوني. انت النهار اللي زديتي فيه. صافي، هذيك ال RUID كيكون عندك انت ايميل معاهم وكتكون déjà enregistré معاهم وكتدخلو. ما كانش عندك انت ما كتدخلوش. من بعد كتهبط لتحت كتلقى ال paese di residenza، فين ساكن. كيكون ساكن خارج المغرب ما عندهمش residenza في المغرب، كيكتبوا مثلا في الحالة ديالي غنكتبوا ايطالي. كتدخل الايميل وكتدخل نمرة التليفون. نمرة التليفون عندك جوج، يا اما كتدخل نمرة التليفون فيهم جوج، يا اما كتدخل نمرة التليفون اللي عندك دابا باش يصيفطولك، يا اما كتدخل نمرة التليفون اولا. وفي النمرة ديال periodo di viaggio فين كتكون مسافر خصك تدخل نمرة اخرى اولا تدخل نفس النمرة. الا كنتي غتدخل نفس النمرة كتسيليكسيوني il mio numero di cellulare non si cambia، يعني غيتكتب هو نفسه، غيتكتب لك فيهم جوج. كنتي غتبدل غتحيد هذيك الكربة اللي كاينه فيها، غتحيدها وغتكتبهم، تكتب جوج نوامر مختلفين. ملي كتكتب النمرة ضروري كتبدل هذيك ال codice ديال ال paese ديالك، ديال البلد ديالك. غتدخل نمرة المغرب غدير داك ال négatif ديال المغرب، ديال ايطاليا ديال ال négatif ديال ايطاليا. صافي، من بعد غندوزو les extra. اول حاجة في les extra تيزيدو لينا l'assicurazione، l'assurance. كيزيدو لنا l'assurance بلا ما كتختارها. انا كنختارهاش، كنمشي كندير cambia كنبدلها. هي فيها 14 اورو، بغيتي تخليها خليها، هي كتكون غير assurance عليك وصافي. المهم ما بغيتيش انت تخلص هذيك 14 اورو، كتمشي la mostra la scelta، كتبين la scelta ديال هادي. كتكون عندك واحد في كاينه yes، كتكون عندك مسيليكسيونيا، كتبرك عليها كيعطيك هاد الصفحه. انا كنوريكم بجوج حيت مكتوبة ب l'anglais. كتبرك عليها كدير no، واخا كيعطيك راه ديك الحمراء انت دير no. الا ما كنتيش باغيها، كنتي باغيها خليها، ما كنتي باغيها كدير no. صافي، كدير conferma la scelta. صافي، كيحيد لك، كيبقى لك الثمن اللي بان لك المرة الاولى اللي هي 170 اورو. دابا غندوزو ال posto، البلاصة والماكله. شحال من واحد هادي ما تيديرهاش، però ملي تكون كتعرف ديرها تصاوب احسن. ال posto عندك كيف قلنا حتى للثامن ما عندكش الحق فيه، درنا غير valido. كون درنا extra نقطعو فيما بغينا. يعني من الثامن الفوق عندك الحق تاخدو فابور، من الثامن لتحت تخلص عليه زايدة شي حاجة 11 اورو penso. المهم من الثامن الفوق عندك الحق تاخد اي بلاصة اللي خاويه. راه كيعطيوك posto disponibile، واللي حمرا هي ديالك، ولا كانت هكا foncé راه disponible. ملي كتسيليكسيوني كتولي لك حمرا، كطلع الفوق كدير conferma la scelta. صافي، كدير هذيك conferma scelta، يعني صافي انت اختاريتي البلاصه، صافي متاكد منها. كتمشي les pasti، الماكله اللي بغيتي. هنا انا غناخد دجاج، غندير الدجاج، غندير واحد حيت هنا adulto واحد، يعني واحد. غندير الدجاج، تختار اي واحد فيهم اصلا اللي عجبك، كلهم بحال بحال. كدير conferma. صافي، حنا اختارينا كلشي. غنمشيو لل pagamento، نمشيو للخلاص، نديرو continua ال pagamento. هنا تيقول لك واش تزيد l'assicurazione ولا لا، بغيتي ترجع تبدلتي رايك هي ما بغيتيش دير conferma، continua pagamento ودوز للخلاص. هذه هي صفحة الخلاص، كيعطيك عاوتاني كيعطيك المعلومات ديالك، ال facture شنو فيها، الطيارة منين تالين، هادوك les punti الا كنتي نتايا enregistré معاهم كيكونوا عندك les punti كيتجمعوا ليك. انا في هاد الحال انا ما غنديرهمش، واخا تيكونوا عندي les punti ما كنديرهمش كل مره، كيبقاو تيتجمعوا حتى شي مرة وكندخلهم. المهم كتهبط لتحت للخلاص، كتعاود تشوف واش غتخلص بالاورو ولا بالدرهم. كتختار انت la carte، اينا كارطه عندك، واش فيزا، ماستر كارد ولا. المهم كتختار انت الفيزا اللي عندك. هادوك les options الثانيين ما عمري درتهم صراحه، ولكن انا ديما كنخلص في ماستر كارد، يعني دايرة كارطه غير الانترنت، غير pagamento في الانترنت. بالنسبة لل numero de la carta، كتدخل نمره الكارطه ماشي ال IBAN. نمره الكارطه كتكون عندنا في la carte، فيها 16 chiffres، كتدخلها كامله، و la data di scadenza، التاريخ الانتهاء ديال la carte. كي كيكون عندنا الشهر و تيكون عندنا العام، كتدخل الشهر والعام. وهداك ال codice كيكون في الظهر ديال la carte، كيكون صغيور فيه ثلاثة الارقام، هو اللي كتدخلو. من بعد كتدخل السمية ديال اللي كاينه في la carte، صافي، وكدوز الخلاص. كيعطيك ال détail ديال ال ticket ديالك اللي هو هذا. بغيتي تاكد، تعاود دير invia un'email، كتصيفطو الايميل ديالك. انا داخله بال compte ديالي، غندير invia، ما غيعطينيش فين ندخل الايميل. بالنسبة اللي ما دخلش بال compte ديالو، غدير invia email، غيعطيك فين تصيفط الايميل ديالك، فين تصيفط البي ديالك. اولا الا كنتي déjà ما عندك stampa حداك، غدير stampa، يعني غدير imprimer اللي هي stampa. انا درتهم باش نوريكم، درتهم جوج، invia un'email، ها هو عطاني الايميل مشى. Però اللي ما دخلاش بال compte، غتدخل الايميل ديالك، اولا دير stampa، اللي عندك حداك ديك الساعة ال imprimante، كتستامبيه ديك الساعه. بعد هذا هو ال billet، وحتى لهنا احنا سالينا ال billet، ورحله سعيده.